اوف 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 اوف. يا انا تعبوا. يا انا ما تندسي عني حبيبي، وانا مش حب يعني. انا امل انسان مثل ما انا خلقني انا خلقني. وانا حبيبي بدها شغل خلاص، بس عجلنا وحدة ناقصا ناقصا. من عنده وحكي معه، بدي اقول له بس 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 يا حنو، واشوف ايش ردة فعلنا. احسن شيء اول وحدة بتجي بدنا نتشينا. ها نيكا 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 شيكي ونا. بس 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 يا حلو، كيفك يا قطة؟ كيفك؟ ها؟ ها؟ انت ما عندك اخوات بنات تخاف عليهم؟ عندي اخوات بنات اخاف عليهم. لكن ليش عم تلطش بنات الناس؟ انت مالك اختي ها؟ انا مالي اختك؟ لا. بتعرفي سحبني عندك يا زردونة، كنت بيك ونيكي وانا. عيونك حلوين ولا يا زردونة؟ وانا هيك قدهم كبار مثل بقى وانا. شو هو اللي سحبني؟ سحبك؟ عيونك حلوين ونا. عيوني؟ ايه ونا يا زردونة والله. بتعرف شو هلا انا هلا صدقتك. كيف شلون؟ لاني انا عندي اخواتي الستة شباب، الله يخلي لك اخواتك، كلهم هيك لاعبين قد هن يعني شو اقول لك، لاعبين بوكس. الستة لاعبين شو؟ لاعبين بوكس. بوكس؟ في بوكس. الستة دائما بروحوا بيجوا بيقولوا لي يا اختنا انت عيونك حلوة. بنا شو؟ ايه؟ ها؟ وانا ويني؟ ها؟ انت شو؟ صار عندك من هلا بتعتبري صار عندك 7 اخوة، شو؟ شو؟ 7 اخوة، شو؟ بس انا عندي 6. لا من هلا وانا كمان، وين نحط انا؟ انا وين نحط؟ انت بتاع اختي وانا. انت عندك 7 اخوة، ماشي؟ ايش مين ما بتعندك هون تعال عندي، ماشي؟ انا بيتوني، روحي روحي اختي الله يستر عليكي، روحي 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 الله يستر عليكي، روحي، انا هون بيت، ماشي؟ روحي روحي، ما انا صرنا. وبنا ايش بنا حب، بنا وجع القلب، وين اللي من حبه ما بيبتينا، وين الناس شو سايب الناس، نبي قلبه عتاتنا. بس بس هو. طب شوفه ناجح نجاحه غامض، بنجاحه هاد كم واحد ضاغط، عنده طريقة مو بالموسيقى، نجاحه فعلي هي الحقيقة.